كابتن عدنان على الراس، شكرا جزيلا لك. اليوم كاس العالم، اليوم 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 كاس العالم. مبروك للجميع، مبروك للشعب العراقي، مبروك بالاخص شكر خاص رئيس الاتحاد العراقي الكابتن عدنان درجال. احسنت، تستاهل هذا الفوز. اليوم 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 نبقى للصبيح، اليوم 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 نبقى للصبيح. طبعا بالبداية فرحه ما تنوصف، تاهل منتخبنا الوطني لكاس العالم. الف مبروك للشعب العراقي ومبروك للكادر التدريبي واللاعبين والجماهير اللي ساندت المنتخب العراقي وظلت للصبح قاعد العالم بس كون المنتخب يرجع ان شاء الله، ورجع من بوابه المكسيك ان شاء الله. الف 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 مبروك للشعب العراقي، حكومة، الف مبروك للاتحاد العراقي. عند الشدائد تظهر الرجال، ها هم العراقيين يتأهلون الى كأس العالم بعد 40 سنة، فالف الف الف مبروك للشعب العراقي.